ربما اخر وصية خلاها لكم المرحوم سي مراد مدلسي. وصيات كانوا في الحقيقة عديدة عند بابا الله يرحمه. احترام العائلة اولا، احب العمل تاعك، احب الوطن، يعني يكونوا متساندين واحترام الجميع، ويعني مبادئ خلانا واحد المبادئ. Vraiment واش حبيتني نقول لك، راني vraiment.